saw you walking down the street last week. You know you knocked me off my feet. السلام عليكم، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم وحصريا على هذه القناة، قناة ABOODIM 95، راح اشرح لكم كيفية هكر لعبة Sky Force. لعبة Sky Force لعبة قديمة نزلت على تليفون الدب وعلى تليفون الدمعتين ولاقت نجاح كبير. اليوم الشركة نزلت لعبة، اقصد يعني اصدار جديد للعبة، اصدار رائع. اني عن نفسي كلش عجبني. بحثت عن هكر ما لقيت احد قدر يهكرها. بالنسبة لي انا ان شاء الله قدرت اهكرها، او مو نعتبره تهكير، نعتبره لعب باللعبة، حتى مو لعب يعني تلاعب باللعبة، حتى نقدر نحصل على الذهب او stars، نجمات هواية. بالاول راح ندخل على قناتي حتى لا ينسرق هذا الفيديو. هو A، تكتب اليوتيوب يمك وتكتب يمك slash وراها ABOODIM 95، تطي enter، راح تفتح عندك قناتي. هاي القناة انتم تشوفوها، هنا القناة مالتي. وهسه راح نبدي ان شاء الله بالفيديو. راح ابديها لأول مرة قدامكم. اسوي loading، راح نبديها لأول مرة. هاي okay، هنا نبديها. خسرت روحي عمدا، وحروح هسه اشتري ايضا لأول مرة. راح نلقاها تطويرات بعدها جديدة، بعدها هنا مثل تشوفون صفر، بس مش تطوير اولي هنا حتى اقدر اشتغل على اللعبة. رجعنا هنا، راح تبدي هسه التطويرات. هسه راح اطلع من اللعبة ونرجع الى شرح الكمبيوتر. مرحبا، شلونكم؟ بعد ما شفنا كيف كانت اللعبة اللي أول مرة فتحتها، وكانت ال stars النجوم كلها صفر وغير ممتوي لها تحديث للأسلحة. هسه راح أقول لكم شلون راح نهكرها. أول شي راح نحتاجه مثل ما قايل لكم قبل، هو برنامج ال iPhone Box. هو عن طريقه راح نتلاعب ملف من الملفات حتى نقدر نهكرها. ثاني شي راح نحتاجه هو برنامج ال Apple iTunes، همينه هو ضروري جدا لانه ما راح نستخدمه، ولكن فقط حتى اللابتوب يتعرف على الايفون مالتك. اول شي هنا تكتب ايميلك وتكتب ال location، الموقع مالتك، العراق او وين ما انت موجود، تقول له هنا download عادي. وبالنسبة لل iPhone Box اضغط هنا لتنزيل الملف، اظن انه واضح. تنزلها وتنصبها بشكل اعتيادي. راح تفتح عندك اللعبة، اقصد راح تفتح وتفتحها. راح نشوف هسه هنا. انا بالنسبة لي منصبهن وجاهزات، فقط انه راح هسه اشكل الكيبل بالايفون. هاي شكلته بالنسبة لهيجي. تعرف مثل ما تشوفون اللابتوب عن الموبايل، ومن بدأ يقرأ، قرأ هنا ايفون ونطلع من عنده فقط حتى يتعرف اللابتوب على الايفون مثل ما قلت سابقا. ولا هسه راح نطب على ال iPhone Box، ننتظر يتصل بالجهاز، يتعرف على الجهاز، يتعرف تمام. نطب على ال iPhone Box التقليدي، وبعدين هنا، بعدين على تطبيقات المستخدم، بعدين على ال Sky Force هذه هياتها، بعدين على ال library، بعدين على هذا الملف ال performance، بعدين ندوس نسخ من الكمبيوتر. أنا حاط لكم ملفين مهكرة ومختومة، أنا لا هكرتها وختمتها كاملة مكملة، تقدرون موجود عند أكو لاخ الملف مالتها، هذا يعطيك stars وتهكرها أنت بنفسك، بس يراد تعيده أكثر من مرة تهكير، لأنه يعطيك أعتقد 9999 جواهر، أقصد stars، هي ما تكفي حتى تشتري كل الأسلحة. تدوس هنا وتقول له open، تنتظر، صارت. هسه راح نفوت على اللعبة ونتأكد انه هي تهكرت او لا. تفتح عندنا، هسه فتحت عندنا. طب هنا ما تشوفون الفلوس صارت كلها تسعات، راح ابدي اشتري بيها. قل له okay، نبدي نقدم. okay، نقطة، okay، okay، هم okay، okay. قاعد تطور بالطاقات. هاي اقوى شي طلقات. نرجع نطور هنا. هاي مثل ما تشوفون الفلوس خلصت والتطويرات بعدها ما كملت. هسه مثل ما شفتوا انه الملف حكم، اقصد انه بعد ما حكمناها ما كفت ال stars حتى نشتري كل التطويرات. اذا كان يعجبك تهكرها لازم اكثر من مرة، يعني من 3 الى 5 مرات، حتى انه يكفي stars تشتري كل التطويرات. او اذا كنت حاب ولا نسخ من الكمبيوتر، عندي أنا حاط لكم هاي مهكرة مختومة، تفتحها هذا الملف راح يعطيك تتهكر كاملة، تتهكر يمكن كل الأسلحة إلا سلاح واحد تقدر تهكر أنت بعدين، وحتى المراحل تفتح كلها وتكون مهكرة أيضا قدامك بدون ما تتعب نفسك. بالنسبة للملفين حطيتكم إياها بال link بال description، هم تنزلها بنفس طريقة تنزيل ال iPhone Box. وهسه إن شاء الله أتمنى فادتكم، لا تنسوني بال like وال subscribe وتعليق حلو من إيديكم، وأي استفسار عندكم أنا إن شاء الله موجود دائما على القناة، بس كتبوا لي الاستفسار على شكل comment وأنا إن شاء الله راح أرد عليكم بأقرب وقت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.